السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه على خير؟ كي بقيتو؟ مزيان؟ كي دايرتو مع تمارة العيد؟ واش مبروكه بالصحة والسلامه، باش ما تمنيتو ان شاء الله نتوما وليداتكم، خوتكم، رجالكم، العائلة كلها، يا ارحم الراحمين. هذا الكباب المغدور كيجي واقف في زيتو، فيه غير شوية الزيت الرومية وثالثه لي عاد واحد جوج نقيطات ديال الزيت البلديه، ثمن معلقه، قياس معلقه شويه، وكنطفيه. باش كتبقى ديك الزيت البلدية المذاق ديالها باين وما كيطيبش في الماء. هذا الكباب المغدور ما كيطيبش في الماء، هذا كيطيب غير في البصيله ديالو، فيه غير البصيله والعطريه وواحد المكون، داك المكون هو اللي كيطيب، زعما كيجي طايب. اللي كلا عندي كيشكروا صراحه، كيقول لك باش مطيباه الزيت راه باين مطيب والعطريه والبصيله، ولكن كيقول لك شي حاجة هنايا، شي سر عندك هنايا. دخلوا عندي للقناة وغتشوفوا شنو هذا المكون اللي كيطيبوا. الصراحة ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما فتي كيتقسم، كتبركي ديال كيتقسم وطيب بلا ما. يلا خليتكم على خير. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا على خير وبخير. من هذا النهار ان شاء الله غندير لكم اللحم المغدور. هذا كيتسمى الكباب المغدور ماشي اللحم المغدور، كل واحد اش كيقول اللحم المغدور، الكباب المغدور. يعني هذا كيجي مقلي، كنقلبو على الطريفات المزيانين يلا رطيطبين، كنحيدو داك الجلود، كنحيدو هاد الجليدات هادو باش كيجي رطب. المواس حفاو كلهم ديال العيد، كلشي ولا حافي. الله الصحة والسلام. كنقطعو على طريفات صغيورين بحال هكا، ندورو عليها كلها باش ما نطولش عليكم، باختصار. المهم نقطعها ونرجع عندكم ان شاء الله. يلا ها نتوما خوتي، انا قطعتها، ها هي طريفات صغار. غنديرها دابا العطريه، كنديرو الفلفله الحمراء، كنديرو الكمون، كمون باش كتجي زوينة كنكثر منه، الخرقوم، المليحه شي شوية، الابزار، كنقطعو البصيله، نقطع البصله ونرجع عندكم. البصله ديالنا حنا قطعناها، ها اللحيمه فيها العطريه، ها هي. كنديرو البصله بزايد باش كتجي مقلية، كتجي ديك البصيله معسله. كنديرها قزبر معدنوس، نقطع في ال congélateur، كنت خديتو معاكم شحال هادي واحد القصة، ها هو مازال عندي في ال congélateur. صافي كنديروه على هاد اللحيمه. الطرف هذا جامد، قطع طريف، صافي الله يجعل البركة. البصيله مع الطريه، قزبر معدنوس، كنديروها فوق البوطه تشرب داك المية اللي فيها. راه غسلتها وقطرات، لكن ديك البصيله نديرها تشحر شي شوية بلا زيت. عاد ندير الزيت ديك الساعة ان شاء الله، ندير شوية ديال الرومية، ندير شوية ديال البلدية ان شاء الله. يلا نتلاقاو. ها نتوما خوتي مازال ما درت لها الزيت، درتها غير مع البصيله مع الطريه، قزبر معدنوس، هاي كتقلى ديك البصيله كتذوب، هاد القات لما تبارك الله. ودابا عاد ندير الزيت، ودابا غنتايا ندير لها الزيت ان شاء الله. درتها غير البصيله وقزبر معدنوس مع الطريه، صافي درتها كتقلى. الماء هذاك ديال البصله هو اللي طلق الماء، البصله هي طلقات الماء. دابا عاد ندير الزيت، ها تقلات. ودابا ديك البصيله نديرو الزويت، صافي هادشي اللي كاين. ها هي تقلات، هانتوما كتشوفوا والسر في هادشي كله هو هاد الزوجة هادي. غنديرو شي شوية، هو اللي كيبقى في هاد القرعة. صافي غنخلطو، نخليوها طيب شي شوية عاوتاني، ناقصه البوط على مهل. من بعد غنزيد شوية زيت البلدية، عاود تقلى غير واحد دقيقة ونطفي. السلام عليكم الاخوان الاخوات خوتي، ها نتوما شوفوا هذه هي وقفات. هذا الكباب المغدور ها هو وقف وكيجي فتي، كيجي رطب داك المكون اللي زدتو كيجي فتي. ها نتوما بارطاجيو الله يجازيكم بخير باش تعمل الفائده. يعني دابا داك كيجي فتي وما فيهش الماء، طايب غير ببصله وقزبر معدنوس والعطريه صافي، وزدتو داك المكون اللي وريتو لكم فقط باش طاب، وشوية الزيت الرومية، وفي التالية كندير الزيت البلدية حتى كنقلب نطفي باش كيبقى داك le goût، كيبقى داك le goût ديال الزيت البلدية، يعني كيبقى داك المذاق ديال الزيت البلدية. هادشي اللي كاين. هو تبارك الله طايب وكيجي تبارك الله اختي كلشي ياكل، اللي ما عندوش الطراس ولا اللي عنده الطراس ولا كيجي صراحة واعر، كيجي فتي. ملي كنزيدو داك المكون كيجي فتي الصراحة، كيجي مزيان. واللي كلا عندي كيشكر، كيقول لي شنو السر ديالك اللي دايرة فيه، حيت كيجي فتي وبلا ما كيطيب، بلا ما، غير بديك البصيله. بالصحة والراحة، وقبلوا علينا و like ما تنساونيش فيها، وبارطاجيو لي الله يجازيكم بخير، commentaire زويون، وشكرا بزاف.